كل واحد معاه ايه؟ ممكن اركز؟ كل واحد معاه من الناس اللي قاعده ديت اخر مشروع اشتغل فيه، وعشان يخش اي مشروع يبقى معاه كارنيه. الكارنيه ده بيتكتب فيه ايه؟ البوزيشن ايه؟ اللي اشتغل ايه؟ على الراجل ده اشتغل 2 جي، اشتغل 3 جي، اشتغل 4 جي، يبقى معاه ايه؟ الكارنيه بتاعه. فيقول لك بس يروح جايب الجماعه دول واقفين لك على باب الموقع، احنا معانا الايه؟ انا عايز اشتغل عندك، فبتيجي تساله انت معاك بوزيشن ايه؟ فدي عندنا سؤالين او 3 حاجات رئيسيه. نمره واحد، تروح تقول له بقى انا اشوف الكارنيه بتاعه. لو كان الكارنيه بتاعه اشتغل وزن خارج، يعني هو راجل سايب شغله وزن 3 شهور، يعني لسه في ال3 شهور الايه؟ الاولى، يبقى دي لسه شغاله، يعني ممكن اقدر اشغله مباشره. لو عدى ال3 شهور محتاج امتحان، ان انا امتحنه على الايه؟ على البوزيشن ده. يعني مثلا راجل هو بيقول انا معايا 3 جي زي الفل، تمام اهي، ادي الوصله اهي، مركزين هناك اهي، حته الحديد اهي وفيها الايه؟ الجروف فين؟ في النص، وانا هحطها له ازاي؟ كده وجايب له المكنه تمام، وتجيب له الايه؟ السلك، خش يلحم. بعد ما خلص عمليه اللحام نختبرها، لو نجح ايه؟ الحته اللي يعني، او يا اما واحد اساسا شغال في بتروجيت، شغال في اي شركه بس قرفان وعايز ايه؟ يسيبها وعايز يغير، يبقى ده ايه؟ دول ال3 احتمالات. فده يشتغل، ده ممكن 3 شهور تدخله، الثاني يحتاج امتحان. معظم الاكواد قالت ايه؟ قال لك لتاكيد الحته اللي زي ديت اعمل امتحان، حتى عشان تبقى انت ايه؟ مطمئن. فاللي ده يعني اللي انا بقوله ده بيتطبق. لكن مثلا الاكواد المتهيته اللي بقول لك عليه، يقول لك ليه؟ مهما جالك اعمل له ليه؟ يبقى تاني وضع، تاني استفاده من الاوضاع، اختيار الايه؟ باوضاع، كل واحد بايه؟ بوضعه. او زي ما بنقولها بالبلدي كده هناك، اختيار الايه؟ الحميد، والبينه على من ايه؟ ادعى. انت عم اقول لك زي ما بقول لك اعمل سي في، دي من ضمن الحاجات برضه الجميله اللي احنا بنتعلمها. حط فيها اللي انت عايزه. احنا عندنا في مصر لك اكتب بقى يا عم، ده روق، حط الدنيا دي كلها وتبعتها بره، يقول لك زي الفل بيثق فيك. هي دي الثقه. هل انت فعلا قد الكلام اللي انت كاتبه جوه السي في؟ في انترفيو، هل انت هو راجل بيجيب السي في يحطها جنب منه وشاف الحتت اللي انت فيها زي الفل بيعلم عليها كده ويبتدي معاك واحده بواحده. فنفس الفكره، انا بلحم 3 جي تمام، خش ايه؟ خش ايه؟ اعمل لها ايه؟ اعمل لها اختبار. اخر حاجه موجوده عندنا تدريب اللحام. يبقى انا شوف انا بقول يعني المعلومه دي اساسيه في شغلنا كله. انا راجل دلوقتي في موقعي وشغال وفاتح يعني شغلي، قصدي اساس في موقعي شغال، وبعدين ممكن يقول لك بالبلدي كده افرخ لحم. افرخ بالظبط كده، تجيب الجماعه اللي هم مش لاقيين لهم شغل دول، اللي هم دبلومات صنايع وطالعين من المدرسه يعني على قده، راح واخد 2 3 4 كده، وجنب المكن اللي هم مركون عندي ده اروح عامل ستيشن واخليه يطلع، وارفع ايه؟ كفاءته. بعد ما ارفع كفاءته واخليه يلحم يعني، وهقول لك ازاي بقى كده برضه تسجلها في دماغك كتكنيك هناك. نمره واحد، اخليه الاول اجيب له حته بليت صغير واخليه يسيل، يعني بس يعمل عمليه ايه؟ خطوط بالبلدي كده يعني. يقول لك ايه؟ لحد لما دي تنتظم. اول ما دي تنتظم بحس ان هو ايه؟ حس بالارق، وبدا السلك بتاعه بدل ما يقطع على طلع ايه؟ حته. تاني حاجه بعد منها على طول ادخله على ال1 اف. بعد ما دي ايه؟ انتظمت، اروح مدخله على الايه؟ ال1 اف 45 اللي هي اللي احنا رسمناها. 45 دي يعمل ايه هو؟ لو دي منتظمه يحط الالكترود او يحط الايه؟ التورش بتاعه ويغمض عينيه ويلحق. لان دي ايه؟ ليه ال1 اف سهل؟ لان عنده حطين، البليد ده والبليد ده، اي معدن هينزل بحمي ما بين الاثنين خلاص. بعد كده اروح مدخله على 1 جي. شوف انا نقلته ازاي؟ بعد ما ادخله على 1 جي مينيمم شهر ونص
ده شغلنا، احنا عايشين الحاجات دي، احنا عايشين فيها، بنعلمها للناس. بشهر ونص يطلع 1 جي. اول ما يطلع 1 جي يحس بقى الواد بقى ايه يعني بقى ايه، بقى معلم بقى خلاص، بقى هيبقى لحام. تروح انت واخده مش بتكسر نفسه يعني زي ما بيقولوا بالبلدي، لا نقول له ايه بالراحه كده، انت داخل زي الفل في الموقع، هنخليك تكر. ها؟ هنخليك تكر اللي هو ايه؟ اللي هو بيوصل الوصلات مع بعض. هنقعده شهر يعني يشتغل ايه؟ عملنا التانك هناك، عملنا الارضيه، اتفقنا هنعمل ايه؟ عشان نحط البليتات دي جنب بعضها، عشان ما تسيبش وتزرع. عاملين ايه؟ تاكينج، نقطه لحم نقطه لحم نقطه لحم. ده بنسميه تاكر. يعني الراجل ده يقعد، هو بس الفكره كلها ان هو يعيش. اول ما ايديه ظبط دخلوا في اللحامين، اول ما اشتغل 1 جي شهر ونص شهرين ثلاثه كده دخلوا على ال 2 جي. كل بوزيشن مينيمم شهر ونص. يعني ممكن على ده يعني لو خد بيجي يبقى 4 جي يبقى بتاع تنكات، ولو يبقى بتاع تنكات. يعني الحملك ايه؟ ولما يلحم اوفر هيد معناه يعني انت برضه حط في دماغك ان كل مهاره من المهاره دي ايه؟ يعني كل مهاره ليفل، وكل مهاره بتطغى على الثانيه. يعني لما الحم 2 جي هناك، لما الحم ايه؟ 2 جي يبقى انا لحمت ايه؟ 1 جي بسرعه، يبقى انا خلاص غطي ال 1 ايه؟ 1 جي. 3 جي اصعب. يعني 2 جي هوريزونتال كده، ال 3 جي بقى 4 طلعوا قدام. لما اتعلمها يبقى اتعلمت ال 2 جي. لما الحمل اوفر هيد يبقى تاخد بقى لحد لو تشتغل شويه، تخش بعد كده على 5 جي، بعد كده تخش على 6 جي وال 6 جي ار. طبعا اللي هو لو لحام ده يعني ده يعتبر في تطبيقنا في الحاله العمليه لحام شيل المتر كولدنج او لحام سماوي. يعني برضه ارقام كده تعيشها في حياتك العمليه برضه. يعني لو يعني لحد 4 جي ممكن يشتغل في حدود 120 جنيه في اليوم. يجي نشتغل عند حضرتك. بس هو هل بياخد الوقت ده كله؟ يعني انا جربت لحمت قبل كده اللحام ال1 جي وكده، يعني هو بالتدريب. يعني انت مثلا لو قعدت في شغلانه مثلا اسبوع بتستمرها. انا بقول لك ده شغل. ده كده في يعني مش من اول اسبوع ولا من اول اسبوعين ولا من 3 تاني اسابيع. يوم حسيت ايه الظابط يعني؟ لا حلو كويس، هيبقى عندك مره لكن مينيمم. لان انت بتعمل ايه؟ اكيوميليشن بقى لشغلك، مش هيدوك لحمت لي خط الحمد لله حلو خلاص بيطلع حد. ربنا يبارك لك يا حبيبي. زي الفل. طيب نغني بقى اغنيه. ماشي، انا عايز اخد بريك يعني. جت عليك انت. بصوا انا بالظبط انا هبتدي المحاضره 10 و10.